عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في وصفة مريم. اليوم راح نقدم لكم عجينة التارت. ما تنسوش دعم القناة بالاشتراك والاعجاب. تفضلوا نشوفوا المقادير. هنايا هاد العجينة يعني ننصحكم انكم تعتمدوا عليها في لي فون دو تارت تاعكم. هنا عندي 250 غرام زبدة، كاس سكر تاع 200 مليلتر، وهنا عندي شويه فانيليا وربع ملعقه صغيره خميره كيميائيه. هنا عندي بيض 3، عندي زوج صفار وحده كامله، ونحتاج كذلك الدقيق الابيض اللي هو الفارينه. اولا راح نضربوا الزبده مع السكر الناعم اللي هو سكر غلاس. نضربوهم حتى كي يعني اللون تاعهم يولي ابيض نوعا ما. كما قلت لكم انا هاد الوصفه تاع لي فون دو تارت معتمدتها في كلش يعني، واليوم راح تشوفوها يعني بزوج، واحده كبيره ولي ميني طرطولات صغار. بعد ما يرجع اللون تاعهم ابيض كما راكم تشوفوا ويتضاعف الحجم، نبداو نضيفوا البيض يعني وحده وحده، نضيفوا وحده ونخلوها يعني تتخلط مليح حتى تولي ما تبانش في الخليط. في هذا الوقت نضيفوا الثانيه وهكذا حتى نكملوا البيض كامل. يعني اللي يستعملوا لو بيتران مره ينقصوا يعني سرعه باش يضيفوا يعني المواد، وكي يكون في مرحله الخفق دائما نزيدوا. كما راكم تشوفوني انا كيفاش راني يعني نستعمل العجان الكهربائي. كما راكم تشوفوا هكا هنا دائما يعني نحاول اني نواسي الجوانب نهبطهم كامل. هنا نضربوا ضربه خفيفه باش الكل يتجانس مع بعض، ما يقعدوناش هذيك الزبده اللي طلعت لنا الفوق وحدها وكامل. ودوك نقص السرعه باش نبدا نضيف في الفارينه. والفارينه عينكم ميزانكم، انا تقريبا خدات لي 500 غرام تقريبا، يعني صاديبون الا كان عندكم البيض تاعكم كبير ولا صغير راح ياخذ اكثر، يعني الا كان كبير ياخذ اكثر الفارينه، ولا كان صغير راح ياخذ اقل. راح تشوفوا معايا قوام تاعها في الاخير. كل مره نبداو نضيفوا بالعقل الفارينه. وشفتوني كذلك ضفت الفانيليا والخميره، خميره الحلوى. العجينه هاي اللي تلمت لي كما راكم تشوفوا هنايا، راهي يعني طريه وتكون سهله الاستعمال. شوفوا هنا كيفاش تجي، هذا القوام تاعها. فوالا هنا راح نديرها في كيس بلاستيكي او تغلفوها يعني بهذا الفيلم سولفيريزي، وراح ندخلوها الثلاجة 4 ساعة. هنا ندخلها الثلاجة 4 ساعة كما قلت لكم، ونعاود نرجع لكم باش نديروهم يعني في المول اللي عندكم. انا هنا عندي لي مول هادو تاع قنيدلات صغار يعني فريمون ميني.
راح تشوفوا ان العجينه هذه سهله جدا، يعني ما نفتحهاش بالحلال وكامل، يعني هذه سهله جدا، يعني توسوها غير بيديكم. ناخذوا هنايا شويه، ناخذوا القالب تاعنا كيما تحبوا، اي شكل عندكم، كيما هادو عندكم تانيك لي باركات طوال كيما حبيتوا، وشوفوا كيفاش تعملوها. العجينه هذه هي طريه وسهله الاستخدام، دونك هذه مانيابل يعني. فوالا نشكلوا، نعاود لكم واحده اخرى تانية هنايا، وراح نعملوا نفس الشيء في القوالب التانيين اللي عندكم يعني، وكبار عندكم مول كبير باش ديروا طخت كبيره، كذلك نفس الشيء، يعني نخدموهم غير بالايد. نحاولوا نسووهم في الجوانب. هنايا عندي هذا المول الكبير العادي يعني تاع الضغط، ناخذوا العجينه ونبداو نخدموا بها كما راكم تشوفوا هكذا، يعني نفتحوها باليد، وتكونوا سخنتوا الفرن تاعكم على 200 درجه. هنا نكملوا نفتحوها ونسووها حتى تكون يعني نيفو واحد، طبقه واحده، يعني بعلو واحد. كما قلت لكم الفرن تاعكم تكونوا سخنتوه على 200 درجه. هنا رانا كملنا كامل، راح نثقبوهم هكا بالفرشات بالشوكه، بهذه الطريقه. والان راح ندخلهم للفرن وخليهم حتى ياخذوا اللون الذهبي. هنا لي طاغت كما راكم تشوفوا خداو اللون الذهبي. هذه الكبيره هنا كما راكم تشوفوا راهي طابت وجاهزه باش نعمروها، والصغار هادو كما راكم تشوفوا ويعني يجوا يذوبوا في الفم ما شاء الله. انا نقول لكم اعتمدوا هذه الوصفه وجربوها ورجعوا لي بالخبر. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.